السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست. مهم في هذا الفيديو إن شاء الله ديال اليوم غنديرو الكوريكسيون ديال لو كونترول نيميرو 1 دو لا كونطابيليتي جينيرال اللي هو ديال الشابيتر ديال لي ريغلومون شيك اي زيفي دو كوميرس كنا ديجا في الكور. دونك هاد ليكزامان هاد لو كونترول ديجا عطيتو ليكم. دونك غنديرو لكم الكوريكسيون ديالو سو فورم d'une séance de vidéo. Donc, dans l'exercice numéro 1, enregistrer les opérations suivantes au journal de l'entreprise Karim. Donc, dans l'opération là, Karim adresse à son fournisseur, à son client Sofiane, une facture numéro 1 relative à une vente de 400 pièces de smartphone valeur unitaire de 4000 dirhams, remise 10%, escompte 4%, TVA 20%, règlement qu'on suit. La moitié est une par chèque bancaire, reçu le même jour, et le reste par une lettre de change numéro 1, échéance le 10 de Sofiane accepte le même jour. Donc, أول حاجة خاصنا نديرو la facture de l'opération numéro 1. نحتاجو la facture. Donc, la facture numéro 1. Facture numéro 1. Donc, le montant brut. كيفاش نحسب le montant brut؟ le montant brut هو شرينا 4000 بياس ب 4000 درهم الوحدة، يعني نشد 4000 نضربها في 4000 تعطيني 1,600,000 درهم. هذا هو لو مونطون بغيت 1,600,000 400 في 4000. دونك اول حاجه عندنا الروميز ديال 2%. الروميز كتنقص نحسبو 1,600,000 2% عطاتني 32,000. عطينا النوت كوميرسيال هادي ناقص هادي 1,568,000. Donc, l'escompte 4%. escompte يعني هادي نضربو في 4% عطاتينا 62,720. عطينا النيت فينونسي حيت النيت كوميرسيال ناقص الاسكومت كيعطينا النيت فينونسي. النيت فينونسي غيساوي لنا 1,505,280. من بعد التيفيا ماجوراسيون تيفيا 20% بيان سور تتزاد نشدو النيت فينونسي نضربو في 20% عطينا 301,056. دونك نيت ا بيي تي تي سي هو 1,806,336. داكور. دابا درنا لا فاكتور. دابا نديرو الكونطابيليزاسيون ديال لوبيراسيون. دونك عندنا الريغلومون كان باغ شيك بونكير ريسيبسيون ديال الشيك، يعني نديرو شيك اون بورتفوي، اي باغ افي دو كوميرس يعني نديرو كليون افي ا روسوفوار. دونك على بركة الله نديرو لا كونطابيليزاسيون. Donc l'opération ديال لو انديس شنو عندنا؟ عندنا فونت دو مارشانديز راه كيكون في الكريدي. لي موين دو بايمون عندنا كليون ايفي روسوفوار حيت باغ ايفي دو كوميرس، ولا ما كيقول لكم ريغلي لو ريست باغ اي لتر دو شونج. اي لتر دو شونج يعني ايفي دو كوميرس. دونك حنا شي لو فورنيسور يعني نديرو لو كون ديال كليون ايفي ا recevoir وغنديرو ريسيبسيون ديال الشيك. ملي كيقول لي شيك بونكير هنا ريسيبسيون ديال الشيك ما عنديش ندير لا بونك ولكن ندير الكون ديال الشيك اللي هو شيك اون بورتفوي. شيك اون بورتفوي. وعندنا اسكونت نديرو اسكونت اكوردي في الديبي. كاين اسكونت اكوردي في الديبي. دونك 34,25. دونك نشيل الشيك 51,111 واسكونت 63,86.
دونك عندنا vente de marchandises دونك عندكم في الكريدي وعندنا TVA دونك ايطا TVA فاكتور حيت عندنا vente فاكتور. دونك لي مونطون vente de marchandises غيدخل بالنت كوميرسيال ها هو 1,568,000 1,568,000. التيفيا بالمونطون ديال التيفيا راه حسبناه 301.56. كليون إفيا أو ريسيفوار المهم إسكونت أكوردي ها هو 62,720. بالنسبه للكليون إفيا ريسيفوار شيك اون بورتفوي حيت قال لك لا مواتي يعني عندني تابيي النص ديالو النص يعني 50% يمشي شيك اون بورتفوي يمشي للكونت 51,111 و 50% اللي بقات غتمشي للكونت ديال 34,25 النص يعني نقسمو على جوج يعني يعطينا 903,168 903,000 دونك هنايا 903,168 903,168 دونك هادي بوغ لوبيراسيون نيميرو 1. L'opération numéro 2, Karim remet à l'encaissement le chèque numéro 12. Na remise à l'encaissement ديال le chèque. Donc l'opération ديال 10 في شهر 10. Donc l'opération ديال remise à l'encaissement ديال chèque كنكتبو هنا chèque à l'encaissement في débit chèque à l'encaissement وفي الكريدي كنكتبو chèque en portefeuille chèque en portefeuille. الكونت هو الكود هو 151,112 هنا 51,111 كنكتبو الفالور نومينال شي كينيغوسي شي كيتنيغوسيا بالفالور نومينال ديالو يعني 903,168 903,168. دونك شوفو لوبيراسيون سويفونت ديال لو 12/10. Karim a reçu l'avis de crédit relatif à l'encaissement du chèque numéro 12, commission bancaire de 100 dirhams hors taxe, TVA 10%. Na réception de l'encaissement du chèque, le 12, l'opération de le 12/10, l'encaissement du chèque qui est comptabilisé, qu'un débité au compte de la banque, qu'un débité au compte de service bancaire, aucun débité aussi mal étant récupérable surcharge. في الكريدي كنكتبو لو كونت ديال الشيك à l'encaissement. Donc les coûts banque 51 service bancaire 61 état de TV 34 55 وبالنسبة للشيك à l'encaissement 51,112. دونك بالنسبة لي مونطون الشيك à l'encaissement كيدخل بفالور نومينال ديال الشيك اللي هي 903,168. سيرفيس بونكير بالقيمة ديال السيرفيس بونكير اللي عطاونا كيدخل بالاور تاكس اللي هو 200 درهم. TVA 10% يعني التيفيا باش نحسبوها كنشدو 200 سيرفيس بونكير ولا الكوميسيون كنضربوها 10% كتعطينا 20. وبالنسبة للمونطون اللي كيدخل لا بنك هو كناخدو هاد الفالور نومينال ديال الشيك كنقسم منها سيرفيس بونكير وكنقسم منها التيفيا يعني غيبقى ليا 902,948. دونك نمشيو لوبيراسيون سويفونت لوبيراسيون ديال لو 9/12. Karim a remis la lettre de change numéro 1 à l'encaissement. La lettre de change, la valeur nominale ديالها c'est la valeur nominale ديال الشيك. L'opération ديال le 12/9.
le 12 le 9 12 عفوا le 9 12. Donc بالنسبة l'enregistrement comptable ديال la remise à l'encaissement كنكتبو effet à l'encaissement, effet à encaisser ou effet à l'encaissement بحال effet à l'encaissement في الديبي وفي الكريدي كنكتبو لو كونت ديال كليون effet à recevoir يتصافي يتخلص كليون effet à recevoir باش كيدخل بفالور نومينال ديال لا لتر دو شونج. لا فالور نومينال ها هي 903,168. دونك لي كود effet à l'encaissement هو 51 13 كليون effet à recevoir 34 25. L'opération الأخيرة بالنسبة l'exercice numéro 1. Karim a reçu l'avis de crédit relative à l'encaissement de la lettre du jour numéro 1 commission bancaire 330 dirhams TTC. المهم بالنسبة للكوميسيون بانكير راه عطاونا ياك يعني كوميسيون بانكير نورمالمون خصها تدخل بالأور تاكس يعني سيرفيس بانكير أور تاكس. كيفاش كتحسب؟ كنشدو الدي تي سي كنقسمو على 1.1. علاش؟ لأن التي في ديالو 10%، يعني أن سيرفيس بانكير أور تاكس هو 330 على 1.1 عطاتينا 300 و التي في 10% هي ديك 30. داكوغ دونك هنا 11-12 لافي دو كريدي ريلاتيف ا لونكيسمون 11-12 دونك لونكيسمون ديال لا ليتر دو شونج دونك 11-12. بالنسبه للونكيسمون كيفاش كنديرو لونكيسمون ديال ان افي دو كوميرس؟ كنديبيتي الكونت ديال لا بنك كنديبيتي معاه سيرفيس بانكير كنديبيتي إيطا TVA récupérable surcharge وكنكريديتي الكونت ديال effet à encaisser ولا à l'encaissement دونك هكا كنديرو. دونك 51 41 61 47 34 55 بجوج et 51 13. effet à l'encaissement كيدخل بنفس المونطون ديال الفالور نومينال ديال لي في دو كوميرس اللي هو 903,168. سيرفيس بانكير هو داك الاور تاكس اللي حسبنا لقينا فيه 300 والتي في 30 عطاوني هما تي تي سي خصنا نقسمو على 1.1 باش لقينا 300. وبالنسبه لا بنك كنشدو هذا كنقص 3 ناقص 300 ناقص 30 داكوغ باش تعطيني 902,838. دونك راه دابا سالينا هاد ليكزيرسيس نيميرو 1. نمشيو دابا ليكزيرسيس نيميرو 2. دونك دابا ليكزيرسيس نيميرو 2. دونك enregistrer les opérations suivantes au journal de l'entreprise Karim. دونك نبداو بالopération الأول. vente de marchandises au client Sofiane montant brut 100,000 dirhams TVA 20% à crédit facture d'eau. هذه opération simple ديال le 12/7. donc exercice juge. donc le 12/7 عندنا vente de marchandises و أكريدي يعني أكريدي نديرو كليون في الديبي دونك كليون vente de marchandises في الكريدي معها إيطا TVA فاكتوري. دونك الفونت دو مارشانديز غيدخل بالمونطون بريت حيت ما عنديش ريديكسيون كوميرسيال إيسي 100,000 درهم. TVA تنشدو المونطون بريت كنضربو في 20% عطاتينا 20,000. دونك الكليون بالتي تي سي هو المجموع ديالو 120,000 يعني بلا ما نحتاجو لا فاكتور. دونك l'opération suivante facture avoir. Le client Sofiane a restitué 10,000 dirhams de marchandises. Facture avoir numéro 13. Donc na facture avoir كنقلبو les écritures. Donc le 14
7 الفاكتور افوار كنقلب لي زيكريتير ديال الفاكتور دوا يعني غندير فونت دو مارشانديز في الدي بي حيت هادي فاكتور افوار ديال غوتور دو مارشانديز فونت دو مارشانديز في الدي بي معها ايتا تي في فاكتوري وفي الكريدي غنديرو لو كونت دو كليون. دونك فون دو مارشانديز كيدخل بالمونطون ديال الريستيتيسيون ديال الغوتور 10000 درهم. هنا كنحسبو التي في ديالو ديال 10000 درهم يعني 10000 درهم ضرب في 20% عطاتيني 2000. دونك هنا النيت ا ديدوير النيت ا ديدوير هو المجموع ديالهم 12000 درهم. دونك l'opération suivante. Karim tire son client Sofiane 2 lettres de change. Je dis les lettres de change. La lettre de change 1 et lettre de change 2. Donc, هذه facture numéro facture droit numéro 13 نكتبوها facture droit numéro 13 les billets هذه facture droit avoir numéro 13. donc هنا خصكم تردوا البال داكوغ. دابا الكونت ديال لو كليون في لوبيراسيون الاولى درنا 120000 درهم في الدي بي جينا ابخي درنا 12000 في الكريدي يعني نقص ليه. دونك غيبقى لنا واحد السول ديبيتور ديال 108000. دابا هاد 108000 هو داكشي اللي بقى لونتربريز كاين كتسل الكليون سوفيان. دونك يعني ان لي دو ليتر دو شونج اللي غنكرييو غيكون هذا هو لا فالور نومينال ديالهم يعني خصنا نقسمهم على جوج. قال لك لا مواتي دو نيت ا بيي كونسيرفي ها هو نيت ا بيي كونسيرفي هو هذا نيت ا بيي كونسيرفي هو النيت ا بيي ديال الفاكتور دوا ناقص النيت ا ديدوير دو فاكتور افوار 120000 ناقص 12000 درهم. داكشي اللي كيبقى ليا هو كنقسمو. دونك نيت ا ديدوي نيت ا بيي كونسيرفي هو 108000. هاد 108000 النص غتكون ليتر دو شونج نيميرو 1 يعني هي النص ديالها هي 54000 درهم والنص الاخر 54000 درهم ديال ليتر دو شونج نيميرو جوج ديال لي ليتر دو شونج غنقسموهم. دونك غنكرييهم من الاحسن انني نفرق لي زيكريتير. دونك لوبيراسيون ديال 18 7 دونك نديرو client est fait à recevoir client a dit pour na lettre de change numéro 1 في 54000 درهم. من بعد lettre de change numéro 2 la même date. Donc client est fait client تاهي 54000 نفس المونطون حيت لي lettre de change فيهم بحال 30 25 30 21. دونك حنا درنا دونك دابا واحد 8 كريم اندوس لا ليتر دو شونج نيميرو 1 هادي الاولى اندوسات. لو 1 8 لوندوسمون كيفاش كنديرو ليه كنديبيتي الكونت ديال فورنيسور aucun crédit compte ديال client est fait à recevoir. Est fait à recevoir. كندير لا فالور نومينال 54000 درهم
54,000 درهم. دونك هنايا نكتبو في لي ليبيلي اندوسمون lettre de change numéro 1 44 11 34 5. Je vois l'opération suivante. Maintenant, Karim remet à l'escompte la lettre de change numéro juge. بالنسبة للغومي à l'escompte راه ما كتكون عندها حتى écriture. L'opération ديال le 17/8 عندها حتى écriture. 8 هادي كنديرو لها aucune écriture. غير كتبتها لكم نتوما ما كديروهاش aucune écriture. Donc l'opération suivante ديال le 18/8 le 19/8 هادي ديال الريسيبسيون ديال البورديرو ديسكونت. المهم بالنسبه للريسيبسيون ديال البورديرو ديسكونت كيفاش كنديرو في الكونطابيليزاسيون، كنديبيتيو الكون ديال لا بنك مع لو كون ديال انتيغي بانكير sur opération de financement. في الديبي اوسي كنديرو سيرفيس بانكير او ايتا TVA récupérable sur charge récupérable sur charge. وفي الكريدي كنديرو لو كون ديال كريدي ديسكونت. دونك هادي ديسكونت ديال lettre de change numéro 1. دونك لي كود 41 intérêt bancaire sur opération de financement 63,115 61 47 3 5 5 2 55 20. ودابا نديرو الكالكول. دونك اول حاجه الكريدي ديسكونت توجور كيدخل فالور نومينال ديال لي في الثاني ديال لي شونج 54,200. دونك في الكالكول اول حاجه كنحسبوه هو الاسكونت. الاسكونت هو لا فالور نومينال 54,000 درهم كنضربوها في لوطو ديسكونت. لوطو ديسكونت إيسي معطي ليا 10%. دونك 10 في النومبر دو جور. النومبر دو جور راه معطي ليا 30 جور. كنقسم على 36,000 دونك يعطيني 450. نحسبو الاجيو اور تاكس. اجيو اور تاكس هو الاسكونت زائد الكوميسيون بونكير. كوميسيون بونكير 100 درهم عطينا 550. TVA ديال اجيو اللي هي الاجيو 550 كنضربوها في 10% عطينا 55 درهم. من بعد الاجيو TTC اللي هو اجيو اور اجيو عفوا هذه 55 اجيو اور تاكس 550 زائد TVA 55. دونك اجيو TTC هو دونك اجيو TTC اجيو TTC 550 زائد 55 هي 605. دونك يعني فالور اسكونتي كتساوي هي الفالور نومينال 54,000 ناقص 605. دونك عطاتينا 54,000 ناقص 605 عطاتينا 53,395. دونك دابا نحطو لي فالور. دونك البنك كيدخل فالور اسكونتي 53,395. الاسكونت يدخل في الانتيغي بونكير سور اوبيراسيون دو فينانسمون داكشي اللي لقينا في الاسكونت 450. سيرفيس بونكير هما الكوميسيون بونكير 100 درهم. وبالنسبه لهنا TVA récupérable sur charge داكشي اللي خرج لينا هي 5
50. دونك هادشي دابا راه سالينا هاد ليكزيرسيس نيميرو جوج. جيسبر انكم استفدتوا. او ريفوار. السلام عليكم.